مدرك استراتيجيكاوي متقعتي ثورة إرترا ملو عوت كاب شحن شعات ميتن سمانين شمونتن كساب شحن شعات ميتن تسعان حدا دحري قال أين حدنا تاون قبائيو هزباو قنبار أب كل ميلاتات قرستاتو أحيلو عبيتي عوتات أمزقبة أوشتي شحن شعات ميتن سمانين شوعاتن تراي أمونغو هو قنبارن تقلقن ميتن سوساشن وتهدراوي قطمات تخايدة إزهم بزحو عبد المسمت أرأيز تخايدو قطمات عبد العلي سراوي درك سنبرات قديفو من استراتيجيكاوي متقعتي حقي زومن إيوم مدمساسنا دوئز ديان بينفا عب إرترا مدمساسنا دوئز دحري قال أين حدنتهم قبائز تخسته وتهدراوي ميزان حيلي نابرب حسب إرترا قطو زازازوه عابي استراتيجيكاوي أقداسنا زنبرو سفيح سريحيتي نادو إيه أب جنبارنا أفا أفعبتن متشعات عامتا زعسكرة لعلي عسران كلتنشح وتهدراوي زنبرو سراويتي هزباو سراويت قدمتي لنادو إز زمسوسو متقعت مفناو أب تحساس شحن شعات ميتن سمانين شوعاتن سلطاوي متقعت بمكياد بوتو أما حيشو نبرا دحري روح جزيز وسدا ركيق مستراوي مدلاوات هزباو سراويت كاب 10 شوعاته كساب 10 شعات مقابيت شحن شعات ميتن سمانين شومونتن بسلسته مسرتاوي متقعتات أنصار نادو إز فنوه أقاماي جنبار بشانخ جمجم بحر أبيلو بمبراد نسنجرو فلكتن شلبابن أزهرن عجيتو لتهم كاب أفعبت مبراء كهاجمو خفتو نزخل وتهدر تلاقي أكلنا ما أكلاي جنبار بشانخ رباح داي زنبارة كأند عرضات تلاقي هاجمة بيمان دما نتبو عريدو زنبارة ناي تلاقي كفل سراويت عسران حدن أتقع نمسمر أفعبتن كرنن زقوات أتن بدحر المسمر زمت حيلي هزباو سراويت وين نيريو هزباو سراويت همدوو أوشتي 48 ساعات أبرفاد 10 شعات مقابيت نعف عبت حرا قبرا درق دما كابتي عسران كتنشح مكرا سراويتو 10 شح إزي أهاز عسران ميتاويت نايمولو سراويت درق مالتيو مروخات قصولات بوتات مسرا لمجمرة جيزي مسؤول تسليفات حرزلوبورو سبتاويان كلت كونريلات حاجة حالة أميتي مكونن تماروهو عمساتان كتات ميت مكاين سوسا مدافع عسرا أرنفرتي رشاشات 10 تات أشحات فوكوست برتا دما نبرت ثورة إرتراخونا كموتيت سريحت نادو بدحريو هزباو جنبار أب جنبار حال زفنو متقعتها درق تسني على جدر بارونتو أقردت رحريحو أبسميناو كفالكران أتبيبو بمحاز نام مكلخال أتوا اتفلو تمارا ماراي تاريخ أفريقيا صحافي باسيل ديفيدسون مس BBC أميدا إرتراب ساتلايت تليفون أبز ببروك على متأيق مدمساسنا دو إز دحريو ديان بينفا بحادة حرنتاوي من قصص استمزغبه زعبه يعوت كبل جلصو برغت كا سريحتنا دو وتهدراو ميزان امقيار حدا سكونتي نقدمي طراي زيكونه نفتحاوي قاص حزب إرترا عابي بوليتيكاوي بروباغندا مقصد زترفه نطبه مقيرو نيرو بزيكازي حزباو سراويت فطانا جالبو زعطقه نؤس حيل بحري بمسرات نتمكر بتزامادي جزيف حيل بحري مجزات إثيوبيا أب بحر كهجم جمالة كمر أيانا يزدما بعصرت شعات ميازيا شوفين شعات ميتين سمانين شومونتن أب عصر متقعتي ونفتام أب العلت كالات متصارين ودادي حانت مركب حيل بحري إثيوبيا قدقات أورده 30 حيرن قنبتنا يتعامتون فتانا جلابو بمتقام أمت أبو باطع زنبرا كلتا مرخب حيل بحري إثيوبيا أب شدشتا مسكران كأ أو دباو باطع متقعت بمقبار أو زنبرا 3 عبيت مرخب تلاقي مخزناتهم أعنوا ترعدر كم قبر مرسنايزي كبيت سعر السزي ناي موتو حدقا أوال بمقدام
قبل على سلاماوي هزبي بعثرت خلقيات في شعات 188 عف شعب أستاذ 400 سلاماوي ناديتات قلعون شماغلتاتن بتانكي بمحرادن قزفة بدحل زي تقاميون اتخانة درج بقد فرعي سلاح سجنيتي سميناوي بحري ورا منسع قبل على سلاماوي هزبي مدقاتي بسعي السلام عبيت لأحساس الزوجراوي في المعيال وقاومتي والدباش التبعوين حزيزي حزباو جنبار طبعا عوشات القرن تقبلن مستوى إبرا مستوى مزواوي ويانا حرنا كدراي أميازي عشان تعطيني مثل سماوات شموتن مس جنبار حرنا أورمو أم قابش نشعتني مثل سماوات شموتن بجبروز نبرة مثل غاز بالمقطع أقدر سنة سمنع قرنا هاوي إبرا أمونغو نادوين سنقلن حزباو جنبار نتكلم قصص نادو زرقوا دفي كل نهر المعقب قبل علي تفلالي عدتها تلاقي ذكايرو زنبرة مقعتي أزايدو بس دما أميازي عشان تعتميتن سمانين شمونتن أقم باكران سفيح مقعت فنوا انتخنا اتمقعتي كم تزمدوه أتعوتها حزباو سراوي نخال أي جزي أو حبيبوت شحن تعتميتن سمانين شمونتن بقم باكران ذكايرو فتنون كم تقدمي كيف تعوتها أكيد تسوم سراقة جزء سراوي في الملقى بقول أزهر ما حدنا جنبار كفيتو أبدا سراوي ما تفتح لك المشالو الجنبار منسع يحس الكتاب بمقعة بمقبار أكثر أشكال شحن شعتني كل سمانين شمونتن حيل بحر حزباو سراوي بقول أبدا أمس أبو باتع كبابي زنبرة نايدر جنا حول بحر علاماتات الرحلة أكيد إسباو سراوي بكرة هذا كل علاماتات الذي هرمه ستاوي أتوقعوا من قوي بقول سمهر أفلا أفلا ما شعتن مثل سمانين شعتن أفسمينا وبقول سمهر بأهلت كمان بس تخيل مكانيز سرحت مرأة نايدي حد ستاوي وطني بحث الشفران كله أمونكم بقصص نادوين سرحت فنقلن زنبرة جزي أستن حمسة مطنة سفحتي وقعات تخيلي وزن سرحتات بوغنوم يمحرر بازع من قدو أريقومي سرحت فنقلن وبحرنت غير على حدا عمت مدلوات حزباو قنبار أهلتاتو بطري شحن شعتميتن تسعن أكباب سمهار بمسئة عرض جمرة بشمون تلكاتيت كأ اتمتعتي تبقسة هذا أمثلة اتمتعتي من قد أسمرا باتع كباب قحتي لاي بتشوفوا لعليك خاب نقول له زرقح وتقال أي أنفد ما نقول أقول سمهار تحسوا نباتع المحرار زنق عليهم طبعا الجمار نيتسرحيتيو حزباو سراويت طبعا نباتع توزجيزو حيل بحر حزباو قنبار كأ بفتقانا بجالبا تسنيو نزبز حمر خبيب فينا حيل بحر إثيوبيا معنوى بحر ثلاثة معلقات حزباو سراوي نباتع تقاطع ترى باتع تحرر مجزات إثيوبيا بقرار وتتحزن بحر محرار باتع درجة حن سعرته قبل على سلامة وانت أمتي كتما كلا كتسيك بومباتات لا بقالمات دبدبا كايدة كموت انتقاء بأما إذا قلت سلامة وانت قاتلهم مبزحتو أم داخلي تقاتلو اتدرو أبتوقع عبي عنوة وريد وزنبرة تحت أرسي ودب ما عبي حسيا وردو سرحي تنقل بعاقنا عينتن اتزمع بلا قبل على جرقي نوت ازفترة نتغلى الله سعنة مزاتي تقبيا زقالات أفا نبوتا صورة إرترا عب عالماوي مدرس زبرخة زيقوانا دبا وحيني زلالي تسقامي ينيرو قريب السلامة وفتح حدقة زي فكت مسل حزباو جنبار نقودة إرترا بسلامة أقرب من المفتاح نتصر زخانة مثل المرقات ينيرو أب مسل وثاني حزبي إرترا كم مسرت يروز كايرو ناي سلام زتتت من ستاف كأ كل جزء جلو مليون مرأي ناي نقودة إرترا بسلامة أقرب ناي مفتاح قرب الندمة أفشعن شعتك كل سمانيان ناي رفرندم إمامة أغربا انت فانا
سرعة درك مسلماوي فتح دلوس لزينبرة عتقاوي قالس حزب إرترا أتصلا تحتي ميازي حيلينا يربحا ثورة إرترا زازازوة نفرسنا دو إز أبن برشحة كميتين سمانين شعتن بالعلاوي أزو تراوي درك قبل علم منجستي استخايدة دعيو وتهدرا وعنوان حيالو هاجرات لقد إرترا مفتح والحطان سعرتات مكتبات المرأة أكم زيزا أمثلة هاجراوي أقلبو لقد إرترا دما تقداسنتين تقدسون بريزنت أمريكا نبر جيمي كارتر تقلقلا بمونغونيا كارتر دما أمونغو هزبا قنبارن وتهدراو سرعة درقن أب أتلانتا أمريكا نيروبي مسكرم تداش عشعتن في سمانين شعتن كلتا تركبات تخايدة انتو خانا درق نتركب مع الداقي تجيب أنبر حتى أني أنا يسلام ديليت هاليوس لزينبرة تركب زي فرة لبسنا سبب صوت كاركتر مستشلة هزباو قنبار بمن قديس الرحي تنقل نختم باطع حرام سجبرة نحبورات من قصة أمريكا أو مونغو هزباو قنبار نصر عدبن ركبني مجموعة تقدس النتارة بز مسرتها بأربعة تقنتيش من شعة ميتين تسعان لما وصعي بجاء أمريكا أو مونغو هزباو قنبار نصر عدبن ركبات هيدا إذا نجحيرو أو واشنطن دي سن لندن استغبر ركبات ግን ንመሰረት መሰረት ሰውሳኔ ህዝቢ ኤርትራ ብመሰረቱ ዘይቅቡል ንደርጊ መሰረት ሰውሳኔ ህዝቢ ኤርትራ ብመሰረቱ ዘይቅቡልን ንደርጊ ንምድሓንን ዝተገበረን ዝነበረ ፈተነታት ምንባሩ ፍረት የረኸበ ሓርነት መላ ኤርትራ ኣርከበ ቴንኪዩ ዘለዓለማዊ ዘኽን ጽዋኣትና ወትሩ ዓወት ሓፋሽ